عليكم. والله والله يعجز الكلام عن التعبير. هنا اسكتوا قليلا. جيب كانكم يتسموا la DL هذه شحال؟ 6 شهور هذه. 6 juillet. شهور برك، اصبر، اقعد قدامي. 6 شهور، 6 شهور. ارواح ارواح. والله غير شوف، راني نهضر على الخيوطات. ما تسبقش قبل. الله يرحم بابك يا l'entrepreneur، انا عطيني مخك. كنت راقد، صورها لي، جيت تنوض من النعاس. يرحم بابك، يرحم بابك. معليش، هذه خدمة تخدمها كبتاع électricité قدام دراري. شوف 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 يا مدير تاع العدل، يا وزارة العدل، نعطيك message. شوف الخدمه، شوف شو la gueule وراي تاع électricité. ما تحشموش. قول لي نسقسيك، ما تخافش ربي؟ تا اللي خدمت يا المقاول، يا مقاول، ما تحشمش. ترك رحت صليت جوا اليوم، رحت صليت، قابلت ربي، فهمت؟ شوف شوف شوف، هاو الخيط، ها هو ها. اروح شوف، ركز عليا معايا هنا. شو الخيط تاع électricité؟ و électricité واش كاين؟ كاين اطفال، ذراري يلعبوا لنا، ذراري ما يلعبوش. ابويا. يلعبوا. شوف شوف شو électricité، شوف 5 شهور. شحال هذه؟ 5 شهور، 5 شهور. même pas. اسمع يا المقاول، يا المقاول، دور لي يا دور. انا نسكن في appartement 1954، مازال ما قطعتش électricité، مازال ما قطعش الماء، مازال ما راحش les égouts، ما طرطقناش les égouts. 5 شهور وانت اللي سينيت له، تاني سينيت له. عندك ضمير؟ راك ترقد شوية في المخدة؟ ها يا خاين الوطن، ها انتم تخونوا الوطن تاعكم، خنتوه. ها انتم اكثر من عصابة الاحياء. شوف شوف شو électricité، ها شوف، ها هاو الكابل، ها شوف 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 خدمة الدراري، شوف. السلام. شوف شوف شو la masse، شوف شو الكابل راه يلعب به الذري. تخيل تخيل، هاو الكابل، هاو الكابل، ها هاو الكابل، شو من يجوزوا. شوف شوف، 5 شهور برك. اروح شوف منه. شوف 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 خويا، شوف. لا اله الا الله. انا هنا اسكت قليلا، خلاص. انا نرسل رئيس الجمهوريه. سكنة عدل عندهم 5 شهور. شوف، 5 شهور، 5 شهور. شوف شوف، طرطق كلش. شوف، 5 شهور. لا، انا خلاص، انا خلاص. نقول لكم حاجه، راحت لي الهضره. دوك نروح نضرب فيها كارلو، عمري ما تكيفت، ونضرب فيها قهوة ونشوف كيش حبسه نقبض فيها الانجليز هكذاك. كابل، ها شوف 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 كابل. شوف، نقول لكم حاجه، والله غير انتم اعداء الوطن. والله غير شوف، انتم اخطر من عصابة الاحياء. ها والله غير اخطر من عصابة الاحياء اللي يخلي ال câble تاع électricité هكا. شوف شوف شو الطريق فتعوجت، شوف. طيب. شوف، 5 شهور خويا، 5 شهور. انا نسكن في appartement تاع 75 سنه، ما زغت فيها والو، ما 1954 في 5 شهور هكا. ما خفتش الدراري تقيسهم؟ شوف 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 شو الكابور راه معري شتا. خاوتي، انا نسكت خلاص. لكم التعليق و partager، والله يرحم والديكم، توصل المديرية تاع العدل. شوف شوف، هذه راه في بوعرفه خاوتي، في حي دريوش. îlot 1. هذا خويا، هذه عينه، ما صورتش واحدة، صورت غير هذا الكابل تاع électricité اللي كنت نهضر عليه في الامان. هيا السلام عليكم. partagez، والله ما نسمح لكم، partagez بان نفضحهم هذو الاخرين. السلام عليكم. انا غير شفت هاي.